Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui nous allons retrouver pour une nouvelle vidéo. Alors نبقاو دائما اعزائي التلاميذ مع السنة الرابعة المتوسط. لهذه المرة راح نشوفوا الموضوع الثاني او الامتحان التجريبي الثاني فيما يخص اللغة الفرنسية. كم دابيتود راح نقرا لكم باللغة الفرنسية وباللغة العربية. بقاو معنا حتى آخر الفيديو. صحراء الجزائر يعني صحراء الجزائر دي تريزور يعني كنوز كاشي مختفية أفير أو متخبئة مختبئة أفير كونيتر يجب معرفتها. دو سابل يعني الرمال encore du sable يعني وكذلك الرمال toujours du sable دائما الرمال qui s'étale sur une vaste étendue يعني التي تتوزع عبر مناطق واسعة dépourvue معناتها فقيرة de toute végétation يعني كل غطاء نباتي يعني الصحراء لا تحتوي على غطاء نباتي. سي لدي هي الفكرة كونسوفي دو سهارا هي الفكرة اللي خديناها على الصحراء. مي لكن lorsque on débarque sur place لكن عندما نصبح في عين المكان on découvre يعني نكتشف tout autre chose يعني نكتشف أشياء أخرى des trésors cachés يعني كنوز مختبئة que l'Algérie يعني الجزائر veut faire découvrir اللي راهي باغية توريها لمن أكيد للتوريست للسياح اللي يجونا من كل أنحاء العالم. سيت رياليتي هذه الحقيقة إيكليبسي يعني هذه الحقيقة راهي مغطاة par les images يعني من خلال يعني هذه الحقيقة أن الصحراء الجزائرية غنية بالعديد من الكنوز. هذه الحقيقة راهي تبينها لنا شكون par les images massifs volcaniques يعني من خلال الصور يعني لي ماسيف فولكانيك يعني السلاسل البركانية العملاقة اللي جيغانتيك روش يعني والصخور العملاقة. en effet c'est dans cette région يعني في هذه المنطقة que se trouve le plus haut village. haut village هنا le haut village c'est-à-dire المدينة العالية بزاف اللي هي في مدينة تازوغ اللي تبلغ الارتفاع نتاعها 1900 متر d'altitude. et le plus haut sommet d'Algérie يعني هو أكبر قمة جبلية في صحراء الجزائر هو تاهات أتاكور. نورمالمون هادو ديجا قريتوها ديجا auparavant في تاريخ وجغرافيا. دونك تاهات أتاكور كي كولوم à 3003 متر d'altitude يعني الارتفاع تاعها 3003 مترات. داكوغ يعني هذا هو الارتفاع نتاعها. سي ماسيف مونتانيو هذه السلاسل الجبلية العملاقة أبري يعني هي راهي موطن دي ميلي دو غرافور اي بانتور يعني العديد من المنحوتات والرسومات ريبستر qui donne l'impression التي تعطي انطباع d'avoir été sculptée يعني نحتت par des mains expertes يعني من طرف ناس محترفين alors qu'ils ont été façonnés par la nature. هي ما كانش من حدهم لكن الطبيعة هي بحد ذاتها اللي رسمت لنا هذه المناظر اللي نسبوها في الصخور الصحراوية. suscitant l'intérêt des spécialistes اللي تعطينا الانتباه تاع هاد المختصين et l'admiration du touriste والشق نتاع السياح لهذا المكان. cette vaste partie يعني هذه المنطقة الواسعة من الجزائر dépose des chances يعني تعطينا حظوظ وتعطينا des avantages يعني فوائد qui lui permettant d'être un pôle touristique يعني تخليها تصبح قطب سياحي. diversité واش هما هاد الصوالح اللي يخلوها قطب سياحي؟ عندنا la diversité du paysage يعني التنوع نتاع المناظر الفريدة من نوعها. d'un splendide couche soleil donc يعني منظر رائع لغروب الشمس vue de l'Askerm يعني منطقة الأسكرم. une forêt de pics et d'aiguilles volcaniques يعني كاين هنالك الغابة اللي فيها سلاسل بركانية أقول datant depuis يعني يصل تاريخها إلى ما قبل 65 مليون سنة يعني 65 مليون داني. ainsi كذلك cette infinie musique يعني هذا اللامتناهي يعني المتحف اللامتناهي البري هيستوريك ما قبل التاريخ أسيال يعني في الهواء الطلق أسيال وفيرد dépose de toute et potentialité pour devenir plus tard l'une des plus importantes destinations touristiques mondiales. يعني هذه المنطقة الصحراوية الجزائرية أصبحت وسوف تصبح يعني في المستقبل من بين المناطق المهمة واللي عندها أهمية وديستيناسيون يعني اتجاه للسياح العالميين. هذا فيما يخص النص. نذهب الآن إلى الأسئلة. Alors les questions compréhension de l'écrit c'était sur 13 points. Question numéro 1 quelle est la région décrite dans ce texte? Ça veut dire que ما هي المنطقة اللي راهم نوصفوا فيها في هذا النص. هذه de 1. Question numéro 2 relève du texte يعني استخرج من النص une phrase جملة qui résume التي تلخص le point de vue وجهة نظر نتاع l'auteur. Réponds par vrai ou faux راح نجاوب بصح أو خطأ. Les gens pensaient que يعني الناس يظنوا أن
Le Sahara اللي هي الصحراء n'est que du sable يعني هي فقط رمال. Donc est-ce qu'elle est vraie ou la faux? Les peintures rupestres se trouvent dans les dunes du sable. هل الرسومات هذيك المنحوتات نجدها في الكتبان الرملية. Le plus haut sommet de l'Algérie culmine à 3003 mètres d'altitude. Attention, on est juste en lettres, mais dans la texte, il est écrit en chiffres. D'accord? Attention ici. Numéro 4, relié par une flèche, chaque mot a sa définition. Les peintures rupestres, le désert, donc les peintures rupestres, le désert, الصحراء et massif montagneux يعني جبال عملاقة. هنا عندنا un ensemble de montagnes مجموعة من الجبال formant un bloc continu يعني يشكل كتلة مستمرة. هنا du sable يعني رمال qui s'étale يعني رمال تتوسع فوق منطقة واسعة une vaste étendue. et عندنا des œuvres هي أعمال réalisées أعمال قام بها الإنسان sur des rochers أو على صخور. Numéro 5. Dans ce texte, pour soutenir son opinion, l'auteur cite quelques potentialités et avantages du Sahara algérien. relève-les. يعني الإنسان هنا قلنا في النص السؤال الخامس يعني الكاتب باش يبين وجهة النظر نتاعو يعني اقترح لنا العديد من لي بوتنسياليتي اي لي زافونتاج يعني الفوائد ولي زافونتاج يعني الفوائد اللي تحظى بهم الصحراء الجزائرية يعني راح نستخرجهم. هذا فيما يخص السؤال رقم 5. نمروا للسؤال رقم 6. Alors question numéro 6. Les gravures de peinture rupestre suscitent l'admiration des touristes. Complète ce passage par des mots de la même famille que le mot souligné. هنا راهم عطينكم كلمة راهم مسطرين لكم عليها. قال لكم في هذا الفراغ راح تعطوني كلمة من نفس العائلة نتاع لي توريست. نعاودو نكرر لي مود لا مام فامي. سو سون دي مود اللي عندهم ميم راديكال يعني كي تشوفوا في الإجابات راح نشوفوا الإجابات راح تلقاو ميم راديكال يعني هذا الراديكال اللي راكم تشاهدوا فيه باردون يعني هذا اللي راني جي سيليكسيوني هذاك هو لو راديكال اللي راح يتكرر لنا في الكلمات اللي راح نوجدوهم في الإجابة. دونك لو ساحرا الجزائري يعني الصحراء الجزائر إيطالي كيفاش هو مكان كيفاش كي أتيغ يعني يجذب شاك أني دي ميلي دي فيزيتور يعني شاك أني يعني كل سنة أتير يعني يجذب العديد من السياح ولا نعم السياح. Cela a permis l'épanouissement du هذا راح يزيد فاش en Algérie. دونك هنا هذا فيما يخص رقم 7 باردون رقم 6 راح نجيبو كلمة من نفس العائلة المو touriste. Numéro 7. Que désigne l'auteur par le terme cette infinie mesure préhistorique. هنا كاين عدنا على هذا الخطأ في الكتابة لكن هنا ماهوش يقصد واش هي معناتها هذه الجملة لكن شكون يقصد بهذه الكلمة شكون هذه اللي cette infinie هذا المتحف اللامتناهي ما قبل التاريخ شكون هذه المنطقة اللي راهي يدار عليها في هذا النص. Numéro 8 راح نكون جوبي لي entre parenthèses au mode et au temps qui convient. هنا راح نصرفوا الأفعال في الزمن وفي le mode يعني le mode qui convient. راح نشوفوهم من خلال الإجابات راح نفهمكم كيفاش راح نجاوبوا. Numéro 9. Un important travail de restauration est effectué aux anciens sites. Donc réécrit cette phrase au pluriel يعني هذه الجملة رقم 9 راح نكتبوها في البلوريال. أما رقم 10 راح نختار الإجابة الصحيحة. Ce texte est de type هل هذا النص هو شرحي بس شرحية سي وصفي ديسكريبتيف يوصف عزيزي يعني بوجهة نظر حجاجية explicatif شرحي بوجهة نظر حجاجية أما ناراتيف قصصي أو قصصي بوجهة نظر حجاجية. هنايا هذه توقع نفهمكم الإجابة تانيت. وهنا رقم 11 trouve dans le texte deux homophones. شمل لي homophones قلت لكم هما عبارة عن كلمتين يكون عندهم نفس النطق يعني كي تنطقيها نطقيها كيف كما مير كما فيغ دونك كما je sais pas كما par exemple اي دونك هادو يختلفوا في الكتابة لكن عندهم نفس النطق هادو اسمهم لي homophones يعني عندهم نفس النطق يعني كي تسمعيهم تسمعي نفس الكلمة بخير قلتيها لكن الكتابة تاعهم تختلف. إذا ننتقل الآن مباشرة إلى الإجابات. Alors أعزائي التلاميذ دوكا لحقنا الإجابة راح نبداو بلا compréhension de l'écrit اللي هي السؤال رقم 1. La région décrite dans ce texte يعني المنطقة اللي وصفناها في هذا النص هي le Sahara algérien يعني الصحراء الجزائر.
ممكن انه يتقبلوا اجابات اخرى مثل لو سود الجيريان يعني جنوب الجزائر، ولا لو ديزير الجيريان لو ديزير يعني جنوب الصحراء كيف سي لا ميم شوز دونك فوالا لو ديزير الجيريان كيما الصحراء الجيريان اكسيتيرا. Voilà, question numéro 2. Relève du texte la phrase qui résume le point de vue de l'auteur. يعني الجملة اللي تلخص لنا وجهة نظر الكاتب هي مي اتونسيون قلت لكم توجور هنا راح نتعرفوا على لا تيز ولا تيز نوجدوها فيش في لانترودكسيون وماهيش كامل لانترودكسيون اتونسيون. اذا وجهة النظر اللي تبين او الجملة اللي تبين فريمون وجهة نظر الكاتب هي تبدا من مي lorsque on débarque sur place، لكن عندما نصل في المكان on découvre نجد tout autre chose، نجد شيء آخر des trésors يعني كنوز مختبئة ومتخفية que l'Algérie veut faire découvrir aux touristes du monde entier اللي الجزائر باغي توريها كامل لسياح الجزائر. ممكن أنه تقبلوا آراء أخرى مثلا cette inféminologie préhistorique، ممكن أنكم تجدوا تاني وجهات من وجهة نظر الكاتب في الخاتمة. دونك cette inféminologie هذا اللامتناهي يعني المتحف اللامتناهي قبل التاريخ à ciel ouvert يعني فيها وأطاق dépose des atouts et des potentialités pour devenir plus tard l'une des plus importantes destinations touristiques mondiales، يعني هذا غادي تولي يعني قطب سياحي في المستقبل. هذا فيما يخص كيسيون نيميرو 2. راح نمروا لكيسيون نيميرو 3 واللي هي كيفاش نجاوب بصح او خطا. répond par vrai ou faux. les gens pensaient que le Sahara n'est que du sable، وهذه سي فري لانه الناس يعرفوا بلي الصحراء هي فقط رمال، هذا مكان خاليه من العشب، خاليه من النباتات، خاليه من كامل غطاء نباتي، وهذا ما واش الناس يظنوا. Oui, c'est vrai. Donc les peintures répétées se trouvent dans les dunes du sable. Donc c'est faux. حنا ما قلناش موجودة في الكتبان الرملية هذوك منحوت، وإنما في الصخور. Donc le plus haut sommet de l'Algérie culmine à 3003 mètres d'altitude. وهذه c'est vrai. هنا جيست هما كاتبينها en lettres، mais هي في النص كانت مكتوبة en chiffres. Donc هنا attention, faites très attention, d'accord? Donc question numéro 4. relié par une flèche chaque mot à sa définition. يعني نربط كل كلمة بالتعريف نتاعها. دونك هنا لي بينتور ريبيستر، واش هي لي بينتور ريبيستر المنحوتات؟ هي عبارة عن أعمال قام بها إنسان وفوق على الصخور sur des rochers. واش هو الصحراء لو ديزير؟ هو عبارة عن سابل هي رمال كي سيتال سور اون فاست ايتوندو يعني تتسع في مناطق واسعة. وش هي لي ماسيف مونتانيو يعني السلاسل الجبلية العملاقة؟ هي عبارة عن مجموعة من الجبال ان انسامبل دو مونتاني، مجموعة من الجبال فورمون تشكل ان بلان كونتيني واللي هي تشكل سلسلة وكتلة مستمرة. هذا في مخصص كيسيون نيميرو 4. نمر للسؤال رقم 5. alors question numéro 5 واش راه يقول dans ce texte pour soutenir son opinion يعني الكاتب باش يبين وجهة النظر تاعو l'auteur cite quelques potentialités et avantages du Sahara algérien. يعني قالنا العديد من باش يشكر لنا الصحراء نتاعنا اكسيتيرا، قالنا وباش يبين وجهة النظر بانه صح، يعني شكر لنا العديد من الامور في الصحراء، من بينها قالنا diversité des paysages unique et féerique، c'est-à-dire التنوع في المناظر الخلابة. عندنا un splendide coucher de soleil يعني منظر رائع لغروب الشمس من منطقة لا فيرم. عندنا une forêt de pics et d'huile volcanique يعني هي هنالك غابات كبيرة من comment dirais-je des سلاسل بركانية datant de plus de 65 millions d'années قبل يعني 65 يعني موجودة قبل أو في منذ 65 مليون سنة. هذا فيما يخص كيسيون نيميرو 5. نمروا للسؤال رقم 6. les gravures et peintures répétées suscitant l'admiration des touristes. هنا قالوا لنا عطوني لو مود لا مافامي تاع التوريست. كيما قلت لكم لي مود لا مافامي عندهم ميم راديكال، لي مود لا مافامي يكون عندهم ميم راديكال. الوغ هنايا فوالا هذه الكلمه اللي حصلنا عليها. دونك الكلمه الاولى راح نقرا لكم لو ساحل الجيريان يعني صحراء الجزائر اي ان ليو كيفاش هو مكان توريستيك سياحي. الوغ هنا راكم تشوفوا توريست عندنا ميم راديكال. C'est touristique qui attire chaque année des milliers de visiteurs. Cela permet l'épanouissement du هذا شيء باش يرفع لنا ماذا؟ يرفع لنا bien sûr le tourisme يعني السياحة le tourisme en Algérie. هذا فيما يخص الكلمتين من نفس العائلة. نمروا للسؤال رقم 7. Dans le dernier paragraphe يعني في نهاية الفقرة l'auteur désigne par le terme يعني واش راه المعني شكون هو المقصود في هذه الكلمة c'est un phénomène préhistorique bien sûr يهدر على le Sahara ولا le désert algérien.
كيستيون نيميرو 8 راح نمروا للسؤال رقم 8 فقط راح نطلع باش الصوره تكون واضحه. كيستيون نيميرو 8 كونجوغي لي فيرب اونتر بارونتيز راح نصرف الافعال اللي بين قوسين او مود اي او طون كي كونفيان. هنا واش علينا نقراو الجمله بتمعن. الوغ دون كيلكو زاني يعني في السنوات المقبله اللي راهي جايه مثلا دي بينتور ريفيسترو روندر لالجيري او بيي توريستيك بار اكسيلونس. هنا اكيد رانا نهضروا على المستقبل رانا نقولوا في يعني السنوات اللي راهي جايه دونك اوتوماتيكمون الفعل تاعي راح نحطها في لو فيوتشر سامبل. انا باش نذكركم فقط التيرمينولوجي تاع الفيوتشر سامبل اللي هي AI, ASA, ONS, EZ, ONT. هذا اللي هنا سي بينتور ريفيستر تيرمينولوجي حدو ONT داكور. اما هنايا الفيرب اللي كان عندنا كيفاش صرفناه اذا تتذكروا الفيديو اللي كان قبله شرحت لكم ديجا على il faut que. هنا واش راكم تشوفوا هنا سي لا كونجونكسيون كومبليتيف. واش هي كومبليتيف؟ كي يكون عندك لا كونجونكسيون هنايا كو وقبلها ان فيرب يعني فيرب وموراه ديريكتومون راهي تكومبليتيفيه راهي تكومبليتي هذا الفيرب. دونك كي تلقاو فيرب وموراه اوتوماتيكمون كو هنا سي لو سبجونتيف بريزون. دونك هنا تيرميناسيون سي اي او ان اس داكور سي اي او ان اس داكور. دونك هنا رقم 9 هذه ان امبورطون travail de restauration alors est effectué aux anciens sites. هنا راح نكتبوا هذه الجمله au pluriel. bien sûr اول حاجه نبدلوها هي ان تولينا دي تولينا دي امبورطون نحسب لها الاس travail. دونك بما انه travail هنا تولينا دي travaux a u x d'accord a u x attention. دو راح تبقى دو attention هنايا de restauration. هنا راها نفس المعنى ماشي نقولوا دي ريستوراسيون باسكو سي فو داكوغ. انا نروح لكم كامل العلامات نعطيكم صفر. دونك دو ريستوراسيون اي تولينا سون اتونسيون هنا الفيرب سي نصرف لو باسي كومبوزي الفيرب راه نصرف باسي كومبوزي اي هنا تولينا سون effectué دونك هنا اوتوماتيكمون راح نخلوها كما راهي فقط نزيد لها لو اس داكوغ نزيد لها le S parce que هنا c'est le passé composé avec il avec S donc automatiquement on dit le S. Bien sûr l'auxiliaire être aux anciens sites تلقى كما راهي. دونك رقم 10 recopier la bonne réponse راح نكتب الإجابة الصحيحة. بيان سور نوع هذا النص كتلقاو يهدر على الصحراء ويهدر على المنطقة ويهدر على الرمال ويهدر على غطاء نباتي ويهدر على غروب الشمس وشروق الشمس إلى آخره. دونك اوتوماتيكمون سي لا ديسكريبسيون سي الوصف واوتوماتيكمون راه بيزي ارغومونتاتيف باسكو عطانا عدة وجه باش نخلونا نزورو هذه المنطقة ونبدلو رأينا على الصحراء الجزائرية. اما اخر سؤال راح يكون واضح معكم. اخر سؤال اللي هو كيسيون نيميرو 11 trouve dans le texte deux homophones. قلت لكم لي homophones هما كلمات عندهم يعني كتسمعوا بور لا بروميير فوا يعني تسمعوا كلمتين كيف لكن الكتابه تاعهم تختلف. هنا راه عندنا بزاف عندنا a set c on et on. attention الإجابة راهم كاتبينها لا تقبل الإجابة في حالة كتابة كلمة واحدة مثلا A. هنا ماشي كي تقولي لا مثلا فيني دو زوموفون راح تكتبي لي فقط A باسكو هنايا A أنا كنت كتبي لي هذه A وحدها تما هكا راح زيرو. ولا هي الكلمة الزوجة اللي تبين لي الكلمة الزوجة كيما هي تختلف في الكتابة لكن عندهم نفس النطق. هذا أعزائي التلاميذ هذا فيما يخص الموضوع الثاني. الامتحان التجريبي بيان سور إلكتروني راني وجدت لكم بون كانوا زملاء ديجا دايرين من قبل قلت نديرها على القناه نتاعي باش هكا التلاميذ كامل يستفادوا. ماذا بكم اعزائي التلاميذ اذا راكم جديد في القناه ما تنساوش ابوني في لاشين اكتيفي لا كلوش خاصه اكتيفيو لا كلوش باش هكا كامل لي فيديو تاعي ما تفوتوهمش ويوصلكم كامل لي فيديو تاعي. ما تنساوش ديروا من الجنب باش هكا تعطوني تحفيز باش نزيد ندير لكم مواضيع اخرى. بيان سور جو فوز ام ونتمنى لكم التوفيق والنجاح.